الصحفية مديحة البياتي عضو منتدى الإعلاميات العراقيات للحديث حول تفاقم العنف الأسري في ظل وباء كورونا. طبعا الحديث عن هذه الظاهرة هو أن العنف الذي تتعرض له المرأة أمرا ليس بالطارئ أو وليد الصدفة في ظل ظروف اجتماعية واقتصادية وصحية صعبة. لكن مشكلة العنف يعني أخذ مؤشره بالارتفاع بسبب الحظر المنزلي، حيث أفرزت ظاهرة حظر التجوال مؤخرا بسبب جائحة كورونا كثير من مظاهر العنف الأسري التي سمعنا بها وضجت بها صفحات مواقع التواصل الاجتماعي. وبحسب رأيي فإن العامل الاقتصادي يقف في مقدمة الأسباب وراء ذلك، ومن عجز الرجل في توفير متطلبات العائلة والبيت، فضلا عن الآثار النفسية السيئة لفقدان العمل وانقطاع الرزق، وهو ما وقع سلبا على الوضع النفسي الذي يفرغه بعض الرجال في أبنائه وزوجاته. وشاهدت الكثير من تلك الأخبار، وحتى سمعت عن نساء تنتظر فتح الحظر لطلب الانفصال والطلاق بعدما جرى من أزواجهن خلال فترة حظر التجوال، وأن تلك الحالات لم تكن لتظهر لولا الوضع الجديد غير المألوف الذي جعل من الرجل والمرأة متواجدان أمام بعض يعني طوال الوقت. ومع تزايد أعداد النساء والفتيات اللواتي يواجهن الإساءة داخل أسرهن، فإننا نضع كامل المسؤولية على عاتق الحكومة والبرلمان، يعني لضعف الإجراءات القانونية والتشريعات الواجب اتخاذها للحد من حالات العنف الأسري، يعني وحماية المرأة من العنف بكامل أشكاله. لذلك نحن أمام مسؤولية وطنية إنسانية للمطالبة وبشدة من مجلس النواب العراقي وبدون أي تردد أو تأخير بتمرير قانون مناهضة العنف الأسري والإيفاء بالتزاماته بحق كرامة وإنسانية مواطنيه. وأيضا نطالب باتخاذ الإجراءات الجادة في معاقبة مسببي العنف ومرتكبي جرائم القتل ضد النساء والفتيات، لأنهن الفئة الأضعف داخل الأسرة، ووضع حد لكل الانتهاكات التي تتعرض لها النساء من ضرب وتعذيب وإهانة وحرمانها يعني من أبسط الحقوق الإنسانية. تحياتي.